السلام عليكم. لو سمحتوا اكبسوا سبسكرايب واكبسوا الجرس التنبيه لكل فيديو جديد، وشارك الفيديوهات والقناة مع اصحابكم. احتاج دعمكم. شكرا، وعلى طربوشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ اسمعوا اعطيني دقيقة. انا بعرف في مشاكلين. لا، في ثلاث مشاكل. اول اشي، شو قصة شعري؟ شو هذا؟ شوفوا شكلي عندي افرو يا ناصح يا كلب، استغفر الله. المشكلة الثاني انه انتوا بتشوفوا كل الترابيش حوالي. اعطيني دقيقة خليني احكي لكم عن الموقف. بس الغرفة وراي مش قادر افرجيكم اياه يعني هسه. لم بدي اعمل مقطع يعني غرفة الجديد نو سيت اب، يعني كل هذا الاشياء ان شاء الله بالمستقبل. والله بس عشان انا بحبكم خليني افرجيكم سنيك بيك. استنوا، 1 2 بس خلص. اعطيني دقيقة. والثالث المشكلة الثالث مشكلة. المهم خلينا نبلش القصة. اوكي، قلنا عندنا قصة اليوم. بدي اعمل هذه القصة عشان شفت كومنتات منكم. في ناس كانوا يسألوني ممكن تعمل القصة يعني عن حياتك وعن الهيك وهيك شي بضحك. قررت خلص خليني احكي لكم عن هذه القصة. اذا انتوا بتحبوا القصة هاي وبدكم تشوف اكتر قصص مني، اكبسوا اللايك زي انا دايما بسألكم، وسبسكرايب وكل اشي، وعلى طربوشي من فوق. خلينا نبلش. بدي ابلش. خلينا نرجع 5 سنين. لا، شو 5 سنين؟ يا الله، 6 سنين تقريبا. 7 سنين. يا الله. اوكي، انا كنت 17 سنة، ومن زمان واحد يعني جاب اسمي وعنواني وكل يعني الرقم تبع البنك تبعي. يعني الله يسامحه، استغفر الله. والله بيوم من القيامة ما بدي سامحه، استغفر الله. لا حول. الله الرحمن الرحيم. لازم انا كمان يعني سامحه. بس والله لو انا بشوفته بعطيه بغوصي، والله استغفر الله. اسمع، مهم في واحد كان يعني ولد، استغفر الله، كنت بدي احكي كلب بس الله يسامحه. في واحد اخذ كل اشي مني، كل اشي. الانستغرام تبعي، الاكس بوكس اكاونت تبعي، باي بال تبعي، مصاري يعني مش مصاري بس يعني كل الاكاونتس من البنك وكل اشي. وخلص يعني حطوا بمخه بده يخرب حياتي، استغفر الله، يخرب حياتي. وبلشنا هيك. الحمد لله لما واحد يعني يشتغل بالانترنت هاي، يعني الحمد لله رب العالمين. يعني الشغل احسن اشي بالحياة. بدي اقعد قدام الكاميرا هاي وبدي احكي معكم، بس مع الشغل بيجي اشياء يعني مش منيح، يعني شر، يعني كتير شر من الناس. وفي يوم الحمد لله باذن الله اشتريت سيارتي الجديد. يعني هذا الاول سيارة بحياتي اشتريتها. وبالنفس اليوم بعد 10 ساعات اوكي كنت اعيش في بيت اهلي واخوي ومرته كان يعيشوا معنا. انا جيت بالاخر اليوم، وصلت على البيت وشفت اخوي ومرته وكل اصحابهم كانوا هناك. يعني اصحاب اخوي ويعني امرأتهم هذا فصحى، بس امرأتهم. انبسطنا، كنا نحكي، كنا نلعب، يعني شو شدك. سمعنا اشي يعني فكرنا ليش في يعني طيارة فوق البيت. مش طيارة يعني هليكوبتر، كيف بدي احكي هليكوبتر ما بعرف، زي طيارة فوق البيت. ليش سمعنا يعني ضحكنا، يعني ليه شو هاي الهليكوبتر فوق البيت يا الله. وخلص كملنا بدنا نلعب شدي، بدنا يعني نحكي مع بعض. بعد كمان ساعتين كل الناس وقفوا وكانوا بدهم يروح على بيوتهم. اسمعوا، وراحوا على الباب، بدهم يخرجوا من البيت وبدهم يروحوا على بيوتهم. بس انتوا بتعرفوا العرب لما احنا بنقوم يلا بدنا نروح، يلا يا اولاد يلا بوقفوا وبيحكوا لكمان ساعة، وبعد ساعة يلا لازم اروح، طولنا يلا السلام عليكم. وبروحوا وبوقفوا جنب الباب البيت وكمان ساعتين هناك يعني بيحكوا مع بعض. والله انبسطنا معكم، والله يلا تفضلوا على بيتنا، هيك اوكي. كل الفلسفة هاي اوكي. وبالاخر اخوي فتح الباب وحكيت روح جيب مفتاحك تبعت سيارتك الجديد، بدي اشوفها. كان بده
يسوق سيارتي. هو سألتني ممكن تروح تجيب المفتاح. حاضر يا اخوي على طربوشي، ما عندي طربوش تبعي تحت على طربوشي، خليني احط هذا الطربوش على راسي على طربوشي يا اخوي. رحت فوق انا اوكي، رحت جيب المفتاح، نزلت وبعدين اخوي كان الاخر واحد بدي يطلع من البيت اوكي. وشو شفت يا ناس؟ شفت ضواو، سمعت اصوات يعني عالي برا، يعني ساعة بجوز تقريبا 11 بالليل، يعني 11 10 ونص اشي هيك. شفت اخوي خرجت من البيت، رفعت ايده وسمعت اصوات وشفت الاضواء، وعرفت يعني من الاول دقيقة عرفت الشرطة برا، اكلنا هوا، اكلنا كندرة، اكلنا كل اشي، ان شاء الله ما بدنا نوكر رصاصة. يا الله شو صار؟ انتو مش فاهمين اكيد. هذا الجحش استغفر الله يسامحه اللي كان يعني يلعب معي وكان بده يعني يخوفني واشياء، اتصل بالشرطة. اسمعوا، الحمد لله رب العالمين، اتصل بالشرطة وحكى لهم هذا يعني هذا عنوان البيت، هذا الولد انا بيحكي عني انا، هذا الولد يوسف عنده فريكن جن كبير AK-47، يعني AK-47 عندي. هو حكى للشرطة، وعنده C4 على صدره، حزام ناسف استغفر الله وتوب اليك. هو حكى عندي هيك، وعندي ابوي بغرفي وبدي اقتله. استغفر الله، ابوي والله بقتل حالي. المهم حكى هيك، بدي اطخ ابوي، وعندي يعني بدي افجر. استغفر الله يا اخوي، مين انا بقعد بالغرفة وبلعب كول اوف ديوتي 10 ساعات باليوم. بهذا الوقت ما عملت ولا اشي بحياتي الا قاد هيك قعدت هيك طول اليوم هيك والله. بس والله هذا الاشياء الحمد لله بصير معنا مع اليوتيوبرز والناس بالسوشيال ميديا بصير هيك. انا عرفت من الاول دقيقة راحت علينا، يعني بعد القصة يعني فهمت شو القصة تبع التلفون، شو حكى هذا انا حكيت لكم بدري. بس خلص خلينا نرجع على القصة. لما شفت اخوي هيك عرفت خلص، كنت استدعي يا رب لا تخلينا يعني نموت هسه، عشان عرفت يعني احنا مسلمين عرب، يعني اسم العيلة اشي مش امريكي، يعني فاهمين؟ الشرطة هون لما بيسمعوا الاسم العرب وبيسمعوا عنده مفجرات على جسمه، حزام ناسف، بده يطخ ابوه، بده هيك، هذا الاشياء يعني والله الله ستر. بعرفش كيف افسر الا الله ستر. المهم رحت برا وكنت اعوذ بالله من، والله الحمد لله كنت يعني مش يعني كنت قام، عشان انا عرفت انا ما عملت شيء. انا بعرف هذا يعني واحد جحش اتصل عليهم وهيك هيك، عرفت خلص خليني بس اروح برا وان شاء الله خير. رحت برا حطيت ايدي هيك، وين يوسف؟ سمعت ما شفت اشي بالنص الليل وشفت اضواء هيك، وين يوسف؟ سمعت هم بصيح على اخوي هيك. رحت برا، خرجت من الباب، سمعت انت يوسف؟ حكيت ارفع ايدك فوق. رفعت ايدي وكملت. كنت امشي شوي، يعني شوي لفيت على اليمين، شفت واحد جنب السيارات عنده شotgun، يعني هيك على راسي، مش على طربوشي زي انا بحكي لكم على طربوشي، كان عنده الشotgun ويعني هيز ايمينج هيك لراسي دغري. حكيت هيك يا زلمه ما عملت شيء، شوي يا اخوي، صلي على النبي يا اخوي. حكيت له، والزلمه الثاني حكى turn around، يعني شو كيف بدي احكي، يعني فرجيني ظهرك وامشي مقلوبي استغفر شكلوب، يعني ما بعرفش يا اخواني ما بعرف عربي. فرجيني ظهرك وامشي يعني لورا، امشي لورا فاهمين؟ خلص. وبعدين شو حكى الزلمه؟ يعني اوكي مشيت لفتت، والله يا ناس كان في الهليكوبتر هاي بالسماء، وانا الضوء من الهليكوبتر كان علي والله، وكان في بجوز 10-15 سيارات شرطة اوكي، كان بجوز 30 شرطة، يعني شخص شرطة، وكل واحد عنده جن معه، يعني واحد عنده واحد عنده AK، واحد عنده شotgun، واحد عنده بيستول، كل واحد بدهم يطخني عشان انا المجرم، انا الاكبر مجرم بامريكا اكيد. هذا الجحش شو بدي اعمل؟ كنت ماشي لورا والشرطة حكى انزل على الارض، حط ايديك يعني ورا راسك، ولو انت بتحرك بدنا نطخك والله. if you move you will be shot، هيك بالانجليزي.
والله لليوم انا قادر اسمعه هسه نفس الكلام. لو انت بحرك يعني اي حرك بننطخك. كنت هيك على الارض. هذا الصور والله كنت اكزاكتلي هيك 100% هيك. وشو صار روحت هيك اجوا حطوا الهين كفس يعني على يدي ورا ظهري زي انا المجرم، زي انا الشابو اشي هيك، انا بابلو اسكوبار. شو عملت انا؟ والله ولا شيء يعني، غير من يعني قتلت كثير ناس بكول اوف دودي، بس والله هذا مش يعني ما بدي اشوف السجن عشان كول اوف دودي يا ناس. واخذني حطاني على الشارع زي المجرم، قعدت على الارض يدي ورا ظهري، وبعدين شفت ابوي العزيز. يا زلام، يا ناس، يا نسوان، يا كلاب، مش انتو يعني الكلاب اللي بيسمع، قصدي الكلاب الباتس والقطاط يعني البساس كل شيء. شفت ابوي خرج من الدار، شفته يعني. هذا القصة خليني بس يعني اوقف شوي. مرت اخوي شفت يعني، سمعت بعرفش كيف احكي للنسوان بالعربي. مرت اخوي سمعت كل اشي برا يعني بالشباك، شفت الشرطة وكل اشي، وهي يعني ران فوق لأمي وأبوي، وحكيت الشرطة هون أخذوا يوسف. هيك قصة كبير هيك. أمي مشيت تحت بس يعني كانت ما عندها الحجاب، وهي راحت فوق. أبوي نازل راحت برا، وشفت كل إشي. بعد دقيقة شفت أبوي جنبي على الأرض كمان. أخذوا أبوي هيك، حطوا إيده ورا ظهره واخذوا وحطوا جنبي. انا وابوي كان نقعد جنب بعض زي المجرمين. يلا. وكان في واحد حمار جارتنا من فوق الشارع على اشي بالشارع. نزلت والله. وين مخك يا اخوي؟ انت بتشوف الشرطة، بتشوف كل اشي. هو مشيت تحت وهو كان هاندكفت جنبنا كمان. استغفر الله. شو صار؟ ابوي كان يسيح على الشرطة. هذا ما بصير، هذا واحد بغار من ابني، وابني ما عملت اشي، بس بيشتغل على الانترنت وهيك. وشو صار بعدين؟ خرجت مرت اخوي كانت عندها الحجاب. انتوا بتعرفوا بالامريكا الناس هم ما بيحبوا الحجاب، ما بيحبوا مسلمين ولا العرب. عشان هيك القصة كان يخوف اكتر، عشان لو واحد منهم خلص هم ما بيحبوا العرب والمسلمين او بدهم يعني يعملوا مشاكل، والله كان في 30 شرطة. لو واحد فكر خلص بدي اطخ، شو بدهم يعملوا؟ والله الحق مش عليهم، الحق على الولد اللي اتصل عليهم بأمريكا. والله هذا صار، والله حرام. في ناس اللي ماتوا من نفس القصة، ماتوا الناس. والله كان في ولد اللي اتصل على الشرطة، بس هو اعطاه عنوان يعني غلط، وواحد مسكين طخ ومات، وهو يعني ما كان دخل بالموضوع، وهو مات. الله يرحمه، استغفر الله. بس المهم احنا يعني انا كنت خايف شوي اكتر عشان اسمنا اسم العيلة وكل شيء. مرت اخوي خرجت مع الحجاب، وعندها ابن اخوي وابنها بايديها، والشرطة كانوا يسيحوا فرجينا ايديكي بسيحوا. بس عندها البيبي يعني عمره 10 شهر يا اخوي. بس هي الحمد لله ما عملوا ولا اشي، والحمد لله الله سطر، وكلنا الحمد لله تمام. هسه الأوسخ إشي من القصة هاي، هذا يعني صار مرة ثانية بحياتي يعني قبل هذا القصة. بس الحمد لله الأول مرة شفته على تويتر، الزلمي حكى الشرطة برا بيتك. أنا اتصلت بالشرطة وحكيت هيك وهيك، وحكى لي إحنا برا، تعال برا فرجينا إيديك. الحمد لله هذا المرة يعني كان مش اشي بخوف يعني. كان بالنص النهار كان يعني حكيت معهم، بس اخوي كانوا بالبيت ورحنا برا، الحمد لله كل شيء تمام. بس بعد القصة الأول قصة، هذا الشرطة اجا بجوز 4 مرات على بيتنا، بده ياخذ يعني information. شو information؟ معلومات منا. بده يعني يتعرف شو صار هيك وهيك. شفته بجوز 4 مرات بحياتي. وبالاخر هذا القصة الجديد والشرطة والطيارة واليدي ورا ظهري كل شيء، نفس الشرطة اجت، ولفيت بعيوني وحكيت انا بعرفك صح؟ شو يا كلب يا جحش؟ اجت
على بيتي 5 مرات وخلص. بهذا الموضوع الكبير عندنا طيارة، عندنا 50 سيارات ناس وكل اشي. ما فكرت يعني بدك تحكي لهم اصبروا شوي، انا جيت هون يعني قبل شهرين وكان يعني مش حقيقي. لا، ما حكيت ولا اشي. هذا اجى الجحش وعنده الاكبر الاكبر يعني بارودي يعني من كلهم، هو عنده الأكبر واحد على رقبته. وأنا بعرفك صح؟ والله كنت بدي أضربه بوكس ومنخار، بس لو حكى كلمة واحد بجوز ما بيدخلوا هيك مع الجنز وكل إشي يا ناس. بس الحمد لله الله سطر، والحمد لله أنا لسه عايش. أبوي الحمد لله عايش، الله يطول بعمره. وكل أصحاب أنا نسيت يعني كل أصحاب أخوي كانوا برا قاعدين على الأرض كمان. فالحمد لله كلنا أخذنا قصة لطول يعني لحياتنا. كل واحد بجوز 10-15 منا من البيت برا قاعدين على الأرض، شرطة بدهم يقتلني. هذا القصة، والحمد لله يعني الله سطر احنا عايشين. المهم إن شاء الله انتوا انبسطتوا وخلص. هذا القصة، الله يسامحنا جميعا، وإن شاء الله بنشوفكم بجنة. لو واحد بتخني هيك إن شاء الله أنا بكون شهيد، الله أعلم شو بدي يصير. بس شكرا يا ناس، وإن شاء الله بشوفكم بعد يومين. بحبكم على طربوشي. دير بالكم على حالكم، وصلوا على النبي. بحبكم والله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وللآخر مرة بالمقطع على طربوشي، عملوا سبسكرايب، ابعت الفيديو لأصحابك، اكبس اللايك بutton، وصلوا على النبي يا شباب. وبنشوفكم إن شاء الله بكرة وكمان بالجنة إن شاء الله. ادعي لنا. السلام عليكم.